شلونكم حبايبي؟ اليوم راح نسوي تمن ماش. اول مرة يعني حمست البصل وذبيت. انا بالنسبة الي، بالنسبة للماش، يعني اسلكه واصفيه يلا اطبخه. حمست البصل وذبيت الماش فوقه، بس التمن بعدنا ما ذابته. هنا أنا عندي سويت شوية باقلة، للي ما يحب الباقلة ياكل تمن ماش. حبايب قلبي حبيباتي، هسه هنا عندنا التمن. هسه هنا تنكب التمن فوق الماش هنا. بنات، ارجع لكم حبايبي. هاي هنا عندنا التمن ما شاء الله، يعني صار ما شاء الله. هنا عندنا الباقلة هم عندنا يعني صارت. حبايب قلبي، ولا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، ومع السلامة.